أغلب الناس بتصلي على النبي صلى الله عليه وسلم بس مش فاهمة هي بتعمل إيه، وناس بتكررها من غير ما تفهم هو إيه الغرض منها، وليه ربنا سبحانه وتعالى خلاها عبادة. تعال أفهمك الموضوع ببساطة شديدة بمفهوم النهاردة. كلنا بنسمع اليومين دول عن كلمة ترند. الترند ده يا سيدي لما يبقى موضوع هو حديث الساعة وكله بيتكلم عنه، فمن الآخر كده لو عايزين فكرة تسيطر على وعي الناس بنخليها ترند، كل شوية تظهر قدامك لحد ما تبقى جزء من تفكيرك. ولما ربنا سبحانه وتعالى أرسل سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم للناس أرسله رحمة، ليكون الشخصية المؤثرة في سلوك المسلمين، كله يقتدي به بحياته وسلوكه وشخصيته. يقول الله سبحانه وتعالى: لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة، يعني مش بس تعرفه لكن تعيش زيه. وعشان تبقى شخصية محمد صلى الله عليه وسلم حاضرة في حياتك دايما ومؤثرة في تفكيرك، لازم تبقى عاملة زي الترند كده، بس مش ترند مؤقت. الموضوع محتاج يبقى ترند دائم، وعشان تبقى ترند دائم لازم سيرته دايما تبقى حاضرة في كل حياتك. فربنا سبحانه وتعالى جعل ذكر سيدنا محمد عبادة أحصل على الأجر بها. بس استنى، ذكر محمد هنا هيقابلنا فيه مشكلتين. المشكلة الأولى إن الذكر باللسان مش هيحقق الهدف، والمشكلة التانية بتتعلق بالتوحيد. أصل الإنسان نساي وبيتجر للشرك بسرعة عبر التاريخ من أيام سيدنا آدم. عشان كده المنظومة الخاصة بذكر محمد وضعها ربنا بشكل عظيم ومختلف. النقطة الأولى، الموضوع محتاج ذكر قلبي مش ذكر لساني فقط، فجعل ذكر محمد على هيئة دعاء. طب ليه دعاء بالذات؟ عشان الدعاء بيطلع من القلب. فلما تبدأ ذكر محمد صلى الله عليه وسلم بكلمة اللهم صل على محمد، بتستحضر قلبك وتذكره، ويحصل خشوع في القلب. عشان كده الغزالي قال: المقصود من الذكر حضور القلب لا مجرد حركة اللسان. بس في مشكلة برضو، مسألة التوحيد وإن الإنسان على مر التاريخ بيتجر. عاوزين صيغة فيها ذكر سيدنا محمد بس تتأكد التوحيد والعبادة الخالصة لله فقط، فكانت لازم صيغة الذكر تعيد الفضل لصاحب الفضل. فمن هنا كانت صيغة ذكر النبي صلى الله عليه وسلم على هيئة دعاء موجه لصاحب الفضل في الرحمة: من علّى شأن محمد ليكون قدوة لنا ليرحمنا بهذه القدوة. فجاء ذكر النبي على هذه الصيغة دعاء لاستحضار القلب وإرجاع الفضل لصاحب الفضل، كأننا بنقول: فيا صاحب الفضل ارحم وارفع شأن وذكر من أرسلته قدوة ورحمة لنا. وكل ذلك ليبقى ذكره حاضر في قلبك وعقلك، ليكون هو القدوة الحقيقية لك في كل تصرفاتك، ويصبح ودينه ورسالته عقيدتك الدائمة التي لا تنفصل عنه، مع حفظ التوحيد والعبادة لله عز وجل. إن الذي سواك في قرآنه وفاك وصفا الصلاة على النبي صلى الله عليه وسلم مش مجرد ذكر، دي طريقة بتخلي عندك نموذج تمشي عليه وقلب متصل بربنا في نفس الوقت. هل عمرك فكرت إن الصلاة على النبي محمد صلى الله عليه وسلم ممكن تكون بتأثر على طريقة تفكيرك، مش بس أجر؟ نصلي عليه صلى الله عليه وسلم كما عودنا الله تعالى في مثل هذه الإشراقات، فنقول جميعا: اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم